وش هي l'équipe؟ السلام عليكم، مرحبا بكم، j'espère que راكم كاملين بخير وعلى خير. ليكم وحشة la famille، راني retard، توحشناكم. نهار جديد، اللي جديد معانا مرحبا به، واللي قديم كالعادة les anciens like abonner. خليني مني يودي. واش كاين فما اليوم؟ واش كاين فما خوتي؟ راني رايح à pied. علاش؟ دخلت البارح، الى شفتو في ال live، رحنا مع علي، كنا قصارين مع علي وصدمنا. ان شاء الله يا ربي، قال لك اليوم نصدموا ال centre-ville كيف كيف من هنايا ونخدم معاه زعما بال bus ال tour تالي. اليوم انا رايحين، قال لي في la mosquée، قال لي نتلاقاو في l'arrêt تاع la mosquée. قلت له OK مريقله. هيا خليني مني، انني رايح la mosquée، l'arrêt تاع la mosquée وقاعدين ونشوفوا كيفاش كاين، واش راح نديرو ثم اليوم. ما على باليش، والله ما على بالي. انا عرضوني خوتي، راني رايح، خليكم معايا نلحق، خاطش l'arrêt تاع la mosquée هادي، خلوني نلحق ثم ومن بعد تبان خوتي. هكذا الله يحفظكم، partage خوتي وال like خوتي. انا غثني عمري خوتي، رانا 286 واحد، نلقى غير 20 like. على l'équipe، على اهبط دوكا ديرنا like يرحم يما. هيا صحيتو خوتي، باش التشجيع، التشجيع باش نكملوا قايتينا، باش ما نكرهوش l'équipe. هيا صحيتو صحيتو، tchuss. Bonjour, ça va؟ Vous allez bien؟ Tranquille؟ الحمد لله. شفت كيفاه؟ Bonjour. يا غير هنا هنايا. واش l'équipe؟ كيفاه؟ Ça va علي؟ انا مع علي خوتي، ها انا جينا، انا مع علي. ها اخو ايه واش ندير؟ ايه واش ندير؟ صار عليك sinon ما نوش، لو كان ما عيطليش والله ما نوضها. كنت لا non، قلت لها المراه، وصيت المراه، والله j'ai parlé avec ال madame، قلت لها 18 il va m'appeler Ali، tu me réveilles. قالت لي OK nickel، mais c'était pas prévu à 16. Elle est arrivée à 16h30, elle m'a dit allez, je dis vas-y, vas-y, va là-bas. Laisse-moi tranquille. Ah oui frère. خوتي خليكم معانا، دوك نعاودو نولو ونقصرو bien. انا مع علي في ال car. ها شو شو دايرين خوتي؟ علي علاش يديروا هذه هي الفيلي؟ باش واحد ما يروح ليه ولا كيفاش؟ راك تشوف خوتي، قال لك هذه هي الفيلي دايرينو باش هما ما يجيوش عند علي لهنايا، باش علي راهو هنايا. حنا معرفة، كنت تشوف خوتي. حنا معرفة خوتي، على بها رانا هنايا، sinon ما يخلوكش تطلع، فاهم؟ خليكم معنا ونقولوا لكم ان شاء الله. كنت تشوف خوتي، رانا في l'arrêt، انا في l'arrêt. قال لك واش كاين تما؟ زيد اسمع، شتا هذيك تاع البلاد، زيد صوردك تما خويا، ولي اللور ولي اللور. شتا هذيك تاع البلاد في ال couloir، اللي يقعدوا في ال couloir، زيد اللور زيد اللور خويا، زيد اللور زيد اللور، خلي avancez l'arrière، avancez l'arrière. قال لك خوتي يا ودي كارثة كارثة. بصح تشوف والله غير دار لي بلاصة في الشباب، والله غير avancez للور هذه، خليني مني l'équipe. ما فهمتش sens mais راك تشوف كاينه وحده مورانا بالكمامه، مانيش عارف الا يفيلمي فينا ولا خاطر شافتني قاعد هنايا. ها والله sinon راني ثما ورانا قصانين، والله غير sinon الا شدوها خوتي والله. Ils sont attachés avec les attaches et tout. والله غير يا خوتي مانيش عارف كاع كيفاش صبرت ونكمل هذه، نعطي لهم هذه الفكرة. والله يا خوتي ما فهمتش، شدها هكذا التليفون وشغل direct ليا وما على باليش كيفاش انتبهت لها، شدتها من هنايا مورايا انتبهت لها. الله يجعل الخير. علي قال لك خليها دير واش تحب، قلت له الا قالوا لك كيفاه ومنا، قال يا ودي هذا مهبول ركب القدام، الله غالب واش راك حابني ندير له؟ هذه هي اللي ما تركب القدام والسلام عليكم. جعل L'équipe، رانا ولينا وماذا بينا. ايه mamma mia، او علي، اي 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 علي، شاف واحد le dernier. Le dernier tour et après on va chercher Zlabia. Le dernier tour، après on va chercher du زلابيه frère. والله غير كنا حنصوروا لكم واحد كان بال quad وقايتينا، الله غالب ما جاتش، الله غالب خوتي سامحونا. ولا غير بال quad منا يكرط فيه في الحشيش هذا اللي مورانا، ايا ما صدقتش. ولا غير كنا حابين نديرو الاخر، ايا ما صدقتش. معليش معليش، la prochaine، la prochaine خوتي، ما تتقلقوش، خليكم معنا. حنا قعدنا شويه قصرنا، تعرف درنا pause. T'es obligé de faire une pause chaque partie. Cette ligne, ouais. Chaque 20 minutes, chaque tour, 20 minutes de pause. Chaque tour. Chaque tour, il y a 20 minutes de pause. راك تشوف. كل ساعة، chaque une heure, 20 minutes de pause. Chaque une heure, il a 20 minutes de pause خاوتي في la ligne هذه، la C celle-là. Ouais, c'est la ligne. La ligne C. قال لك كل ساعة عنده 20 minutes de pause، chaque une heure de يخدم فيهم عنده 20 minutes de pause. C'est obligatoire، c'est ça؟ اه c'est obligatoire خويا، قال لك c'est obligatoire علي. ما شاء الله، شوف خضورية، la verdure et tout le machin، regarde les bâtiments، ما شاء الله، c'est un quartier magnifique celui-là. خليكم معنا، نصور لكم غير شويه لقدام ونعاودو نولوا لكم. السلام عليكم la famille. L'équipe، قال لي يا ريح هنايا، شغل هذيك تاع البلاد، شتو هذيك تاع البلاد؟ تاع البلاد هذيك. تاع خويا زيد كيف؟ Avancez، avancez l'arrière. Avancez l'arrière. Avancez l'arrière. اسمع، هاد المره كانت فيلمي فينا وقاعدين، قلت له قول لها comme quoi كيما مهبول، وراك تعرف، راك فاهم، شغل طلع لقدام وكاع. خاطش هنا interdit خوتي، شوفوا interdit تكون هنا لقدام. انا شوف. Responsable، نطلع معايا شكون اللي نحب هنايا. C'est lui ال responsable، هذه هي. انا ال responsable، كي نطلع معايا واحد لهنا، واحد ما يسالني. هو ال responsable خويا، هو على بالو واش كاين فما. انا خاطيني خاوتي، راكم شاهدين، انا خاطيني. لا الا كش ما صرا officiel انا نجي معاه، officiel نجي معاه officiel. هيا خليكم، شو شو terminus شو وين خوتي، تعطيك البهجه وتعطيك الفرحه عليه. شو terminus تاع هذه البلاصه، شو شحال شابه، شو وين، شو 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 شو. الوجه هنا سخنت. في الشباب، اي روح رجلي خويا، روح روح. من حقك خويا، مصباح وانت خدام داوي العطش والسخانه، مصباح وانت خدام. اسمع، هذه الارض تاع مولاها، تاع الحكومه. انا ما جيتش لهنا خوتي، تامنوا jamais، والله يا خوتي حق ما نزل في القران، jamais كنت هنايا. انا ما جيتش انا في البيس خوتي، ما نركبش في البيس. ما شو شو شو، ما شاء الله، شو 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 شو، شو. ما شاء الله في الشباب. اوي اوي اوي، مع اللي راهي سخانه اليوم من هنايا تجي normal تعطيها تظلل لهنايا في الشباب، تعطيها تجي تظلل. اوي يا ربي يا ربي يا ربي، اوه اي ما شاء الله، والله غير ما شاء الله l'équipe، ça fait plaisir. ما كباركم مخصوصين ليك survêtement، طالق روحي في الارض، طالق روحي في الخضوريه، خليني مني والله غير في الخضوريه طالق روحي. صبروا برك يجي عالي ونقصروا ان شاء الله، خليكم معنا l'équipe. هذه على بالك علاه خوتي، اختي البارح هضرنا في ال live وقلنا باللي نتلاقاو ونروحوا نشرو القلب اللوز كيف كيف عند السيد في Bourgoin-Jallieu. هذه هي سبتها، على جال هذا الشيء اللي رانا هنايا. هيا خليكم معنا ونقولوا لكم. L'équipe، حاجه للمعلومه، j'ai jamais été dans un bus، jamais ركبت في البوس هنايا وراني نسكن، ملي راني نسكن في هذه هي بورغوان. Lequel؟ اه ouais، sucré salé. راك تشوف الحانوت، ها هو خوتي اللي قلنا عليه، نولوا من بعد ليه، شوف من بعد كي نكملوا. انا خدامين دوكا خوتي، انا خدامين، ومن بعد كي نولوا. قلت لكم jamais خوتي ركبت في البيس من اللي جيت هنايا نسكن هنايا في البورغوا. والله غير jamais ركبت في البيس يا خوتي، c'est la première fois وراني نركب مع صاحبي. Non، استغفر الله، ركبت خطره قلت لكم في ال bus blanc، جاي blanc، بصح هكذايا من هنايا في البيس هذا تاع اللي يدور في ال centre-ville، والله j'ai jamais été، c'est la première fois و c'était مع صاحبي، سبحان الله. مملكة سيليكتو والهاواي، دنيا مدنية، خليني مني ها والبيبسي. اي واش راح دير خوتي؟ T'es obligé. Je peux passer؟ Merci. نجوز. قال لك يا ودي c'est fermé، الله يغلقها في قلبك ان شاء الله، الله يغلقها لك في قلبك يا خويا. وش نقول لك، خليكم معنا دوك نولي. شوفوا شكون مورانا خوتي، شوفوا شكون مورانا. هاو جا علي، هاو جا علي، راهو بعيد، هاو بعيد، خليكم معايا. هاو هاي ال car، هاو بعيد، خليكم معايا دوك نولوا ليكم. قال لك علي اليوم راهم باباك، راهم من جهة الدار راهم يقلبوا. والله من جهة الدار كاع، والله من جهة الدار راهم يقلبوا كاع بالغاشي، contrôle et tout. والله غير contrôle partout frère على جال الناس. وانا خرجت Parce que demain c'est férié، le week-end et tout. اه ouais. كاين اللي profite déconfinement، يبداو déconfinement قبل الوقت، قبل le 11، فهمت؟ Ils partent en vacances، يروحوا يخرجوا من les villes et tout، يبروفيتي ويقول لك ال week-end et tout، en plus férié. يبداو يبروفيتيو على البكري، يبداو يبروفيتيو قبل ما يبدا déconfinement. على هذه شد كيفاه l'équipe، شدو كيفاه. والله يا خوتي ربي ستر، اليوم ما خرجت بالكروسه راكم تشوفوا، والله ما خرجت بالطوموبيل، راني مع علي تشوف. Qu'est-ce qu'il fait là؟ Je sais pas. Ce qu'il fait lui, pourquoi il n'a pas avancé؟ شو هذا خوتي؟ ما حبش يافونسي. Il va tourner. Jusque là-bas. Parce qu'il veut tourner comme ça. Oui, mais il peut avancer. Comme ça, il tourne tranquillement. يا ودي كابل عبالك السوق هذه تاع transport وكاع تولي مهبول، تولي مطشطش خاوتي، والله غير تولي مطشطش. Bloqué يخرجك من رحمة ربي كاع. شو كيف يدير الدوره، الدورة شحال كبيرة باش يدور علامة بصح. باه الدور لازمك تدور في بابور، لازم تكون قادر، لازم تكون عندك القوة في les bras يا صاحبي، القوة في les bras، ولازم تكون عندك l'espace، l'espace. راك تدور في بابور راح تقاري في القوة. والله لا راك تدور في بابور. نضربوا تصويره هكذايا نديروها في ايوا في la page تاع la page ديالنا باش عاوتاني شعلت الضوء. ايوا بالضو مليحة الضواوات والدنيا هكاك هيك. What's up l'équipe، مرحبا بكم مرة واحدة اخرى، عاودنا ولينا لكم. كما راكم تشوفوا رانا في البيت، دخلت للدار ولقيت الحاجة بدات تتوجد وراي زعفانه اليوم parce que شوفوا خوتي شهر ساعة ال micro-ondes ويمشي. دخلت خوتي elle était 20. 30، ça veut dire ما بقاش، بقى 20 minutes à peu près. Non، هنايا شو شو خاوتي، شو شو شحال راهي 20h45. شغل عندي واحد j'ai 15 minutes à peu près de j'ai rentré، c'est ça؟ Combien à peu près؟ C'est ça, 15 minutes. 15 minutes، voilà، عندي واحد 15 minutes كي شويه، ماشي مضاني نخليها وحدها قايتينا. شغل واش هي، ça va الحمد لله. وشوفوا عجبتني بالبزاف واش لقيتها، وجدت لنا هادو ما بالفرماج خوتي، ها وجدت لنا سلاطه هاي بيت طماطم maïs كذايا من هنايا، une petite salade واحدة اخرى ب gruyère et tout، شوية camembert، parce que ماشي حبتني ناكل كامونبير، قالت لي تعود تمرض وقعدتينا، قالت لي انا مانيش حباتك تمرض. Bon، بوراكات خاوتي في الشباب، درنا هذوما شوية حوتات، هاي مازال توجد l'équipe، مازال ما كملت كاع. هذه هي الزلافيه خاوتي اللي جبناها قبيله. قلب اللوز لقينا وحده، ما حبيتش نديها انايا، قلت له خليها له لصاحبنا. وهاي دايرة المقله هنايا. C'est bon، tu vas filmer؟ Allez، 1 2 3، commence. Équipe، والله ما حبيت نخليها لكم في قلبكم. هاي بالكونكولوت، filme par là، ça se voit là؟ Ça se voit. هاي كونكولوت خاوتي، شوف الضربة الشابة قايتينا في الكونكولوت، هذه هي خاوتي، هاي بالصحة والراحه. راه اذن خاوتي.